جريدة فلاش 24 إلكترونية. حنا كنتواجدوا الآن بمدينة الدار البيضاء، كيف ما كتشوفوا يعني ورايا العاصمة الاقتصادية كتزين بالأعلام ديال الفرق المشاركة في كأس أفريقيا. إذا اليوم غنحاولوا ناخذ لكم التوقعات ديال الجماهير بخصوص اللقاء الأول ديال المنتخب الوطني المغربي ضد نظيره جزر القمر. بقاو معنا متابعينا الكرام. السلام عليكم. احنا فرحانين بالتنظيم ديال المغرب بهاد التظاهرة الكبيرة كان ديال افريقيا. وبالنسبة للجمهور المغربي كامل متعطش لهذا اللقب هذا اللي خداه غير مرة واحدة، وحنا فرحانين بزاف، وحنا غنبقاو مع المغرب ماتش ان شاء الله حتى غادي نديو هاد la CAN هذا ان شاء الله. اللقاء ديال اليوم ان شاء الله غادي هذا مربوح ان شاء الله، هذا في يدينا ان شاء الله. خص الدراري يلعبوا بدقيقة بدقيقة تيساليو الماتش، وراه ان شاء الله راه في المتناول، فهمتي. Maroc va jouer, donc on donne souhaiter à Maroc il n'est qu'à gagner 2-0 ou bien 3-0. Inch'Allah, on va prendre le coup. Moi, je suis ivoirien, mais le Maroc me plaît, bien sûr. 1-3. 3-1 صالح المنتخب. حنا لا نديرو 3 راه باينة. قايله كعبي غيماركي سميتو السلسولي غيماركي doublé، بان لي مشاهده هذا العام صافي داك الشيء اللي كاين. من جيتي حتى هنايا كنشوفوك هنايا انك من الصباح وانت هنايا باش تتفرج في الماتش. oui راه ضروري، راه الشيء راه بغينا نديو هذا العام، فهمتي؟ راه شحال كنتمناو يلعبوا مزيان ويتقاتلوا وصافي داكشي اللي بغينا، والمدرب حتى هو يدير خطه زوينة، داكشي اللي كاين اخويا.